السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. صراحة البنات وحشت ندير معكم بحال هاد الفيديوهات، وحشت نحط لكم هاد النوع ديال الفيديوهات. غبرت عليكم ولكن البنات لظروف كما قلت لكم في الفيديو السابق، راني كنت مريضه بزاف، كنت ناعسه في السبيطار مريضه البنات، داكشي علاش غبرت عليكم. ومن بعد فاش خرجت من السبيطار، يعني واخا خرجت من السبيطار كنت عيانه مازال شويه، داكشي علاش غبت عليكم البنات. خديت واحد الفترة باش نرتاح فيها، ويعني باش نرتاح ونسترجع الطاقة ديالي، ويعني نسترجع صحتي والطاقة ديالي. والحمد لله دابا الحمد لله، الحمد لله على كل حال. الحمد لله دابا راني تشافيت، يعني واخا راني مازال متبعة العلاج ديالي، ولكن الحمد لله على كل حال. وكنشكركم بزاف بزاف البنات، كنشكر البنات اللي سولوا فيا، اللي كيصيفطوا لي في الخاص وكيطمنوا على صحتي، كنشكركم بزاف بزاف. الله يحفظكم البنات والله يبعد عليكم كل شر. المهم اليوم ان شاء الله خارجه وبغيت نديكم معايا باش ان شاء الله ديروا جولة في كارفور وفي اسواق السلام. غادي نمشيو ان شاء الله، غادي نشارك معكم الاثمنه وغادي يعني غادي نشارك معكم كل شيء، غادي ندير معكم واحد la vidéo تما باش نشوفوا الاثمنه ديال رمضان، نشوفوا واش تزاد شي حاجة او لا الاثمنه باقيين كما هما. يلا خليكم مع الفيديو حتى الاخير وكنتمنى الاعجاب ديالكم. You get, what I could get you. What I could get you. You get. What I could get you. You get. What I could get you. You get. What I could get you. What I could get you. You get. What I could get you. What I could get you. You get. What I could get you. What I could get you. You get. What I could get you. What I could get you. You get. What I could get you. What I could get you. You get. What I could get you. What I could get you. You get. You get. What I could get you. What I could get you. You get. What I could get you. You get. ودابا البنات خرجنا من اسواق السلام راجعين للدار ان شاء الله. كنتسنى راجلي يمشي يجيب ليا شي دواء من ال pharmacien ونمشيو للدار ان شاء الله. وهنا غنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وكنتمنى تفعلوا ليا مع الفيديو بالتعاليق ديالكم الزوينة وال partage للقناة. يلا البنات نخليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.